السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم نعد معكم التحلية اللي كتجي غزاله في رمضان، تسحروا بها ولا تفطروا. عندنا مكونات جد سهلة. كنعملوا في اناء جوج كيسان ديال الحليب، وكنعملوا السكر ما يقارب جوج ولا 3 معالق السكر سنيده. من بعد كنعملوا crème pâtissière، شوية ديال crème pâtissière بحال كتشوفوا، مغرفه ولا جوج، وكنديهم فوق النار هادئة حتى كتعقد la crème ديالنا. ملي كتعقد كتشوفها بحال هذا الشكل، كنزيدو لها جوج دانون ديال هذا اللي كتشوفوا ديال الكريم. كنعملو جوج وكنحركو. ديك الساعة كتكون la crème ديالنا واجدة عاقده لذيذه، كتجي بنينه وغزاله. جربوها، كتجي فنه. كنضيفو جوج دانونيس، هاد الدانون هذا ها كيفاش كترجع لنا. صافي، كنخليوها على جانب حتى كتبرد. ديك الساعات كنعدلو، كنعملو في اناء تقديم كيكس مقطع طريفات، وكنعملو كريم ديالنا على هذا الشكل، وكنعملو او كنزيدو كيكس او كنزيدو كريم. ديك الساعة كنزوقو من فوقي ب la fraise. ديك الساعة التزويق هذا كيبقى اختياركم، تقدروا تزوقوا بكيوي، تقدروا تزوقوا ب la fraise، باش ما بغيتو اللي عندكم متوفر في الدار. دابا مع la fraise موجوده، la fraise. صافي، وكنقدموها، كنعملوها في الثلاجة وكنقدموها في السحور ولا مورا الفطور. المهم كتجي غزاله صحيه، جربوها، كتجي فنه فنه، كتذوب كتذوب.